عليكم جماعة محمد وجمال وجاد. لا أوشك السلام عليكم، كيف حالكم؟ إن شاء الله منيح. هيك عم تحكي معي عشان شو ناس حالك. السلام عليكم، كيف حالكم؟ ان شاء الله منيح. معكم محمد جمال وجاد. اليوم انا تحدي البنات المفجرة. كل واحد جمال فجر بالون بشوف شو ورا اللي فيها. لا اسمع شوي، اليوم معنا تحدي كثير حلو عبارة عن بنات متفجرة. اليوم انا تحدي كثير حلو اسمه البنات المتفجرة. اليوم معنا تحدي كثير حلو وهو عبارة عن البالونات المتفجرة. جمال راح ينقي بالون من هدول البوالين، أنا راح أفقعه وهو فيه طلب ولازم جمال ينفذ هذا الشيء اللي دلوقتي. لا. وكمان جاد لازم يعمل نفس الشيء، يعني حيختار بالون من هدول البوالين. راح أفقعه إياه كمان وننفذ هدول الطلبات اللي بالبوالين. في بالون واحد بس هو اللي ما فيه أي طلب، هذا راح يكون بالون العقوبة، يلي بيفقعه راح يطبق عليه عقوبة. خليكم معنا. من جديد رح نعمل حجرة ورقة مقص ونشوف مين رح يربح عشان مين يبلش. يلا 10 ورقة مقص. شو كمان مرة. حجرة ورقة مقص. جاد يلا بلش مع جاد. لا انت مش رح تنفع. نقي بالون يلا. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اياها شو هي هذا الطلب اللي رح يعمله جاد. لازم تعمل حالك مجنون. يلا يا جاد اعمل تصرفات زي المجنون. اعمل بقى عشان ما تخسر، عشان ما يربحك جمال. اعمل هيك. وتخبطها انت حلو. بس طب. هيك بكون جاد ربح ونفذ اول طلب. خلصنا من الطلب الاول. هلا مع جمال الطلب الثاني. انا ذهب. يا مصاري. جمال بكون ربح مصاري، هاي الجائزة الكبرى. يعني هيك جمال ما عليه طلب بكون ربح 50,000، هاي الجائزة الكبرى. يلا شوي تعال انظر. مع جاد. هلا حنكمل معكم مع دور جاد. نقي واحد يلا. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. غلط. فاضي هذا يفخر. امشي احنا قلنا اول شيء واحد رقم فاضي. ما شغال مش حيركزوا واحد ولا اثنين. طلعوا اثنين يا اخوي. الاول يلا. هلا طلع جاد واحد فاضي ورح نتشاور شو هي العقوبة. شو نعمل العقوبة؟ انه ياكل حر. يا رح نطعميه حر. يلا. هلا رح نطعميه لجاد. يلا بسم الله. بس قطمة صغيرة يلا قطمة صغيرة. الكل بس حبة بس. لا واحد صغيرة. أنا واحد صغيرة. الكل. لا واحد صغيرة. وين والله. هو بس لا. أكل إيش؟ أكل. واحد صغيرة. يا هاي شكلها. يلا كلها أنا عشان بقول. تربح. يلا فيها. آخر فرصة بتوكل ولا بتخسر؟ شو؟ تنسحب؟ لا. يلا كل. صغير فسفوسي هالقد. شو هالفوز؟ يلا
طيب خلص هيك بكون جاد خسر، مش بس خسر بهذا البالون. هيك بكون جاد خسر بهذا البالون، ما عمل التحدي المطلوب. يا هاي فشخنا سعيد. هلا تربح الأم أسرع. قولوا جماعة قولوا بكم هلا تربح مرة أسرع. ندير شو جاد عشان خسر؟ قولوا جاد زين عشان خسر. ندير جاد زعل عشان خسر يا جاد. هلا بتربح بالبالون الثاني بس هذا بالبالون خسرت. لا لا ما عندي. تعال يلا بس هذا البالون. لا بس هذا. اختار. طيب يلا اختار. دوري. بدك ساعة. ها؟ لا لا مش هذا مش هاي وين طارت الورقة؟ شكرا يا طارق. لا ورا يا ورا يا ماذا أنا بعد ما لقيناها تعال الأرض. شوف شو هو؟ ما عندي. انفخ البالون دون استعمال ايديك. هذا هو البالون. وين البالون؟ حط ايدك ورا ظهرك وحط لك كابتن ورا. انفخ عشان تطلع بالتحدي. يلا كمان. ايوه شاطر كمان شوي. يلا كمان. لا ما توقعت. خلاص تكون جاد ربح بحالة التحدي. كون جاد ربح بحالة التحدي. وقف تحت. هلا هذول بعد هلا اخر بالونين، واحد لجمال واحد لجاد. دورك يا جمال. اي واحد بتنقيه. ها هلا هذا البالون. ورقة. يا هلا. شوف شو طلع لجمال. يلا. اقفز على قدم واحدة 20 مرة. أنت تعمل هيك وتنط 20 مرة. يلا. ها 1 2 3 4 5. ممنوع ايدك لازم تكون فوق راسك. هلا جمال لازم ينط 20 مرة على أجر واحدة بدون ما يتعب، وإيديه لازم يكونوا فوق راسه. هيك. يلا ارفع اجرك. يلا. نط. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 13 14 15 16 17 18 19 20. مظبوط. هلا البالون الأخير مع جاد. يلا. هلا مع البالون الأخير مع جاد. بطاق يا هلا. شو هلا التحدي الأخير يا جاد، لازم تعمله عشان تربح. لازم تقلد صوت الديك لما يفيق. تي لا كيف؟ لا غلط. لازم تقلد صوته. كيف؟ أحسنت يا جاد. وهيك الله يخاطر سعيد. يلا هيك نكون نهايتنا اليوم. خلاص مش الحال. هيك نكون نهايتنا حلقة اليوم. ان شاء الله يكون عجبكم. يلا ايش بدك؟ وين البالون؟ هذا فاضي. فاضي بعد شوي تدفع بس خلينا نخلص. يلا يلا نخلص. ويني؟ ايش العيد؟ هيك بكون نهايتنا الفيديو. ان شاء الله يكون عجبكم، وبكون الفائز هو جمال. وجاد
جاد عمل عقوبة. شو هو الخسران لأنه هو اللي فتح البالون الفاضي. إن شاء الله تكون عجبكم. لا تنسوا تعملوا لايك شير سبسكرايب وتنسونا شو اسمه. دقوا بعض خلاص. دقوا بعض. مع السلامة.